السلام عليكم مربيات ومربو التعليم الأولي، متتبعين ومتتبعات قناة عالم إبداعات أم زينب. غادي نشارك معكم أفكار زوينة وسهلة لتوزيعات الدخول المدرسي باش نفرحوا وليدات في اليوم الأول ونخليوه يبدأ العام بابتسامة. تابعوا الفيديو حتى النهاية، غتشوفوا الطريقة اللي هي سهلة وبسيطة. كناخذوا واحد المطبوعات اللي حنا اختاريناهم كيف ما باين لكم في الفيديو، تنقطعوهم وتناخذوا لصاق وتنحاولوا نطويو هذاك اللصاق ونلصقوه في التوزيعه ونحطوا عليه ديك الشوكولا. كما واضح في الفيديو. وكاينه توزيعه اخرى اللي غتبان لكم في الاخر ديال الفيديو اللي هي عبارة عن تاج دخول اليوم الاول للمدرسة. نخليكم تشاهدوا الفيديو الى النهاية. بالنسبة للتاج انا ما درتش معكم طريقه ولكن واضحة. كناخذوا مطبوع ديال التاج اللي حنا اختارينا، تنقطعوه وتلصقوا في الجنب ديالو ملف باش كتكمل ديك الدورة ديال الراس صافي. وكنصوروا به في مثلا في الاطار كيف ما غيبان لكم في الفيديو التالي اللي غادي ندير لكم ان شاء الله من بعد. مهم نخليكم تشاهدوا التوزيعات والافكار الزوينة والسهله وفرجه ممتعة، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. تحياتي لكم.